نغطيها ونخليها تبات، والغدوه من ذاك نكمل نديرها. هنايا راني باتت المقنته تاعي. شوفوا هنايا كيفاش الحبة تاع الحرش شربت هذاك السمن، ما ولاتش يابسة، ما ولاتش تتغزغز. هنا نزيد لها كاس تاع gaufrette. هنا هذا ال gaufrette درت goût vanille وجبت gaufrette اللي ما فيهش la crème بزاف، زوج مغارف حلوة الترك، ودرت لها شوية تاع الملح، شوية تاع فلفل كحل، وندير لها شوية تاع القرفه. نزيد ندير كاس، نخلط مليح مليح لهذه المكونات باش كاع يدخلوا مع بعض، ونزيد لهم كاس تاع عسل. هنا نهضر لكم على العسل ماهوش المشري، هذا العسل صنعته في الدار، يعطيك طراوه ويزيدك طراوه لهذيك المقنته. والعسل المشري يكون ثقيل ويتزيد كي يحمى يتكراميليزا ويزيد يبس لنا المقنته تاعنا، كي نجيو ندخلو في المغرف تحبس فم. مالا هذا العسل راه خفيف، راني صنعته في الدار خفيف. ما عمرتش الكاس، درت كاس قل صبع ولا زوج لخاطش راه فيه ال gaufrette وفيه حلوة الترك حلوين، ما نبغوش المقنته تاعنا تكون حلوة بزاف. هنا نديكوريها ونوريها لكم في طبق التقديم.